إخواني أخواتي، السلام الله عليكم ورحمة الله وعليه وبركاته. إخواني المتتبعين قناة إيموبيلي التازي في واحد العرض جديد من مدينة حد السوالم. بسم الله وتوكلنا على الله. هاد العرض ديال هاد الشقة اللي جات في الطابق الثاني في مدينة حد السوالم. الشقة جات شوكية، جات في الطابق الثاني، كتواجد ثلاثة البيوت وصالون، جوج حمامات، جوج ديال البلاكار. بسم الله وتوكلنا على الله. المدخل ديال الشقة هو هذا اللي شفتو معنا على يدنا ديال اليسار، الصالون. تبارك الله، شقة رائعة، finition ممتاز تبارك الله. الصالون متسع، finition غزالة، جات في ال centre ديال مدينة حد السوالم. هذا ال séjour ديال الشقة، هذا هو ال séjour. هنا عندنا حمام الرئيسي، هنا la chambre الاول بالبلاكار ديالو، فيه بالكون، هذا هو البالكون، فيه بلاكار. شقة رائعة تبارك الله، بلاكار متسع، جا على الطول تاع البيت. هنا نمشيو مباشرة la chambre الثاني. la chambre الثاني هو هذا اللي غتشوفوا معنا، فيه بلاكار حتى هو تبارك الله، finition ممتاز، البلاكارات ديالو. هنا la chambre الثالث، هذا هو la chambre الثالث اللي غندخلوا له ان شاء الله. الشقة رائعة تبارك الله، finition ممتاز، الصباغه ديال الخيال، les spots، الالومنيوم شي حاجة qualité. هنا بالكو ديال la chambre الثالث، الشقة رائعة تبارك الله، البيبان ديال العود. اخواني بقاو متبعون معنا الفيديو باش تشوفوا هاد الشقة رائعة تبارك الله، الله يسخر. هنا عندنا la cuisine، ندخلوا la cuisine تبارك الله. la cuisine هي هذه تبارك الله اللي جات متسعه، بلاصة la machine à laver، الروبينيات l'inox، شي حاجة زوينة. الشقة مجلجه تبارك الله على حقه وطريقه. la cuisine اللي مخدومة بال GR، عندنا الالومنيوم، بلاكارات ديال الفوق، عندنا ديال التحت، خدمة ممتازة. الشقة جات في الطابق الثاني في مدينة حد السوالم، كتواجد ثلاثة البيوت، الصالون، جوج بلاكارات، جوج حمامات. الكويزينه équipée. المساحة اللي كتبقى عندنا في هذه الشقة هو 102 ديال المتر مربع. اخواني اخواتي، ما تنساوش تدعموا القناة وديما نجيبوا لكم الجديد ان شاء الله. بالنسبة للثمن، مسائل ديال هذه الشقة، تواصلوا معنا نعطوكم المعلومات ديالها كيف ما هي. اللهم يسر الجميع. السلام عليكم.